ما قصة فضيحة النواب في البرلمان البريطاني؟ وما حقيقة المنظمات الوهمية المعادية للسعودية؟ وما علاقة بعض أعضاء الكونغرس الأمريكي بجماعة الإخوان المسلمين؟ السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج جمرة. أعتقد الكل سمع وشاف الفضيحة اللي تداولتها وسائل الإعلام حول 2 من النواب في البرلمان البريطاني، واللي اعترفوا بتلقيهم أموال مقابل الهجوم على السعودية، واللي استغلوا مكاتبهم في البرلمان لإضفاء مزيد من الرسمية على تصريحاتهم. اليوم بنكشف معلومات بعد التقصي عن النواب المذكورين وعلاقاتهم وعن الشركة اللي دفعت لهم، وراح نتطرق للمنظمات الماجورة اللي تستهدف السعودية دون غيرها، وبعدها بننتقل لأمريكا ونتكلم عن بعض المنظمات والشخصيات هناك. الله يحييكم. نبدأ الآن ونتكلم عن بعض التفاصيل حول الشخصيات المتورطة في هذه الفضيحة اللي صارت في بريطانيا مؤخرا. الشخص الأول هو كريسبين بلانت، اعترف أنه استلم من الشركة 6000 جنيه استرليني. بلانت اللي هاجم السعودية واللي يرفع شعارات حقوق الإنسان ويزعم أنه يدافع عنها، قبل شهرين حاول يغطي فضيحة كانت في إحدى الفنادق المخصصة لطالبي اللجوء في بريطانيا اللي هو يشرف عليها. سكان الفندق من اللاجئين تعرضوا للتحرش الجنسي في الفندق، بالإضافة إلى أن العاملين في الفندق يستلمون رواتب أقل من الحد الأدنى للأجور ومجبرين أنهم يشتغلوا لساعات طويلة. أما بالنسبة للأطفال اللي يسكنون في الفندق محرومين من الدراسة. ما أدري هل هذا انتهاك لحقوق الإنسان ولا ما تهمهم إلا السعودية. ثانيا، في إحدى الكلمات اللي ألقاها كريسبن في مجلس البرلمان البريطاني اعترف أنه يتعاطى المخدرات. And I use poppers. I'm out myself. هذا طبعا غير قصة طلاقه من زوجته بعد اعترافه بأنه شاذ جنسيا، وصرح أن علاقته الزوجية السابقة ما كانت سعيدة، لذلك فضل أن ينفصل عن زوجته ويتخذ له عشيق. خلونا الآن نذكر بعض المعلومات عن العضو الثاني، وهي ليلى موران. ليلى موران هي بريطانية من أصول فلسطينية، اعترفت أنها استلمت 3000 جنيه استرليني من الشركة لمهاجمة السعودية، نصف اللي استلمه بلانت. موران اعتقلت عام 2013 بسبب ارتكابها لجريمة الاعتداء على عشيقها بالضرب، وفي عام 2020 صرحت بأنها شاذة جنسيا وتدعم المثليين. And found myself in a position where I was in a relationship with a woman, a wonderful woman. أما في السياسة ففي إحدى التصريحات قالت موران: حركة حماس لا تمثلني ولا تتحدث عن قيمي، هذه الحركة استبدادية ومعادية للسامية والمثليين، وأشدد على إيماني بحق دولة إسرائيل في الوجود مثل أي دولة أخرى، إلا أنها ترفض قرار تصنيف حركة حماس كمنظمة إرهابية. بالإضافة إلى أنها مؤخرا دعت الحكومة البريطانية لدفع 400 مليون جنيه استرليني للنظام الإيراني مقابل إطلاق سراح رهينة بريطانية. نرجع الآن لتبعات فضيحة النواب. أمر رئيس الوزراء البريطاني بالتحقيق معهم ومعاقبتهم ومنع جميع النواب من العمل كمستشارين سياسيين أو العمل في اللوبيات أو ما يسمى بجماعة الضغط، مثل ما توضح هذه الوثائق. لكن ودي أذكر رئيس الوزراء البريطاني أن ليلى موران لا يزال اسمها مسجل في أكثر من منظمة وجماعة ضغط، مثل منظمة ICJB والتي تتلقى تبرعات مالية. ونلاحظ أن أحد أعضاء هذه المنظمة هو وضاح خنفر، ولما نبحث عن وضاح خنفر على الرغم من أنه إخواني إلا أنه عضو في أغلب مؤسسات ومنظمات جورج سوريس التي تدعم المثلية. والعضو الآخر هي سارة ويتسن اللي ترأس منظمة دون الوهمية، واللي تكلمنا عنها بالتفصيل في إحدى الحلقات السابقة. أعتقد واضحة الصورة الحين. أما بالنسبة للشركة اللي دفعت لهم فهي شركة محاماة اسمها بندمان، مؤسسها رجل الأعمال يهودي بندمان، ونائبه في الشركة شخص ينتمي للإخوان المسلمين يدعى طيب علي. تتولى هذه الشركة قضايا الإخوان المسلمين في بريطانيا. خلصنا الحين من النواب وفضايحهم، خلونا نتكلم عن بعض المنظمات الأخرى في أوروبا التابعة للإخوان واللي شغلها الوحيد هو الهجوم على السعودية.
المنظمة الأولى هي منظمة سام، وهي منظمة وهمية غير مسجلة في جنيف، بل أن عنوان المنظمة مزور ويعود لمطعم تايلاندي معروف في سويسرا اسمه تاي بوكات. وينشر من المنظمة، أقصد من المطعم، صحفي يمني يدعى نبيل البيضاني. وبنفس الطريقة تتم مهاجمة السعودية في الإعلام الغربي، إذ يقومون بنشر تقارير تدعي أنها من منظمات حقوقية. تتبعنا مصدر إحدى الجمعيات فظهر أنها جمعية وهمية أنشئت قبل 2 تدعى جران ليبري، مسجلة باسم شخص يدعى صلاح الدين علي. ويتضح أن المتحدثة باسم المنظمة الوهمية التي يروج لها تستخدم اسم وهمي لوسي راي، وتعرف نفسها بالحقوقية، بينما الحقيقة لا يوجد شيء اسمه لوسي راي، الحقيقة أنها لينا الهذلول. ويعود موقع الجمعية لعمارة سكنية لا يوجد بها سوى صالون حلاقة. خلونا نشوف مثال آخر، المنظمة العربية لحقوق الإنسان في بريطانيا، منظمة وهمية عليها قضايا من المنظمة العربية لحقوق الإنسان الأم، التي أعلنت أن هذه المنظمة لا ترتبط بها لا من قريب ولا من بعيد. يتولى إدارتها الإخواني محمد جميل ونهاد خنفر شقيق وضاح خنفر. الجدير بالذكر أنها تدار من بيت معروض للبيع. حساب المنظمة يدار من بريطانيا وتركيا. طيب خلصنا حسين؟ لا، هناك العديد من المنظمات التي تستهدف السعودية وتعتمد عليها وسائل الإعلام الغربية كمصادر، والتي يتجاوز عددها 30 منظمة. سأذكر أبرزها بشكل سريع. مؤسسة الكرامة في سويسرا أسسها عبد الرحمن النعيمي المدرج على قوائم الإرهاب الدولية. منظمة ليبرتي بلندن يديرها عزام التميمي عضو تنظيم الإخوان المسلمين العالمي ورئيس قناة الحوار. هيومن رايتس مونيتور في لندن تديرها الإخوانية سلمى أشرف عبد الغفار. الائتلاف الأوروبي لحقوق الإنسان في باريس تديره الإخوانية داليا لطفي الهاربة خارج مصر. هذا غير 3000 صحفي عربي في تركيا يعملون على قيادة جيوش إلكترونية لمهاجمة السعودية على مدار الساعة. كانت هذه أمثلة لأبرز المنظمات التابعة للإخوان في أوروبا. خلونا نشوف إيش اللي في أمريكا. منظمة دون، منظمة كير، وغيرها الكثير من المنظمات اللي أسسها الإخواني محمد سلطان، واللي ترتبط في عملها بشكل مباشر مع اللوبي الإيراني في أمريكا. وفي الحلقات السابقة الجمرة سبق أن تحدث عن أغلب تلك المنظمات. لكن الأهم من هذا كله هي وثيقة ننشرها بعد شوي تبين عملية التخادم بين الحزب الديمقراطي والإخوان المسلمين، وراح أذكر حقائق على ذلك. عام 2012 كان هناك اجتماع سري بين نانسي بيلوسي من الحزب الديمقراطي و30 عضو من منظمة كير يمثلون الإخوان المسلمين، حماس، حزب الله. هذه الوثيقة السرية تحتوي على مهام عمل وطلب مساعدة لإقناع مسلمي أمريكا بالدعم والتصويت لصالح أعضاء الحزب الديمقراطي في عدد من الولايات الأمريكية، ومن ثم تمكين شخصيات إخوانية لتمثيل الحزب الديمقراطي. اللي قاعد نشوفه اليوم يثبت ما ورد في تلك الوثائق، وهذا مثال. النائبة الأمريكية من أصل فلسطيني رشيدة طليب، والنائبة الأمريكية من أصل صومالي إلهان عمر، المعروف عنهم بمواقف معادية للسعودية وانتمائهم للإخوان المسلمين، عملتا مؤخرا على محاولة تمرير قانون يمنع أمريكا من بيع أسلحة دفاع جوي للسعودية. أخيرا أعتقد أن الجميع بات يعي كيفية تلاقي وعمل أجندة جماعات اليسار مع الإخوان المسلمين بهدف الإساءة للسعودية. ولما نتتبع الشخصيات التي تعمل في تلك المنظمات للأسف هم غالبا من أصول عربية، عملهم شيطنة السعودية في الإعلام وشن هجمات على أي أحداث تقام في السعودية أو شخصيات يتم استضافتها. وكذلك يسعون أن تكون السعودية شماعة لكل ما يحصل في العالم من قضايا وأزمات. المناخ قال السعودية، ارتفاع أسعار البنزين في أمريكا قال السعودية، حتى كورونا ما نستبعد بكرة يقولون بأسباب السعودية. في أمان الله.